نشوفوا جميع الطاجين ديالنا فين وصل. تبارك الله الطواجن قرب يطيب، دابا تقريبا ساعة هو كيوجد على نار مهيله. شوفوا معايا كيتعسل. وعلى ذكر كيتعسل، درت واحد الاشارة في الفيديو باش كنت كنقدم لكم الطريقة باش يجيكم الطاجين معسل. شي حاجة درتها في الطاجين كتخليه يجي معسل، فيه واحد التعسيله غزاله. شنو هي؟ اللي عرفها يخليها ليا في التعاليق. ودابا غتتبعوا معايا الفيديو حتى الاخر، طريقه التحضير ديال هاد الطويجين. مرحبا بكم. السلام عليكم لعشاق الطويجنات. غنشوفوا اليوم واحد الطاجين بلدي ساهل دغيا كيوجد. شوفوا معايا، ما كيحتاجش بزاف ديال الوقت، وفي نفس الوقت ما كيشدش ليد بزاف، يعني دغيا كتوجديه. عندي ناخذ واحد الطويجين اللي هو بلدي على هذا الشكل هذا. عندي طبعا زيت الزيتون باش كنخدم الخضرة، عندي البطاطا مقطعه على هذا الشكل، مطيشه rondelles، عندي البصيله مازال غادي نشنفها باش نديرها في الطاجين، عندي خيزو الجزر، عندي ال courgette القرعة الخضراء، عندي الحيمه، والحيمه ضروري يكون فيها شوية ديال الشحمه باش تطلق ديك النسمه البنه ديالها، وعندي اللوبيا خضراء بعد ما سلقتها غير شوية ماشي بزاف في الماء، ما درتش فيها الملحة، وغسلتها بالماء بارد باش كتبقى في اللون. وعندي العطريه، الابزار، الخرقوم البلدي، سكينجبير، الملحة، واحد الطريقة ديال القرفه ماشي بزاف. هادو هما العناصر اللي كاين. من بعد غنزيد القزبر ومعدنوس. صافي غنوجدوا الطويجين ديالنا يجي على حقه وطريقه. والطاجين اللي l'avantage اللي فيه ولا الميزة اللي زوينة فيه هو انك كتوجديه كديريه فوق البوطه وكتهناي، كتمشي تقضي شغالك حتى كتجي تلقيه واجد، ماشي بحال الطنجره قلب حل مرق. المهم حنا غادي تشوفوا معايا كيفاش غادي يكون ان شاء الله ونوجدوه جميع. مرحبا بكم. كناخذ البصله كنقطعها طريفات ولا مربعات، كنديرها من التحت في الطاجين، كندير فوق منها خيزو وكنوضع اللحيمه. انا خيزو كنفضل نديرو من التحت باش كيطلق الحلاوة ديالو، في نفس الوقت كيطيب معسل. اذا البصله كنديرو فوق منها خيزو، كندير فوق منها اللحيمه. كناخذ العطريه اللي عندي كنديرها في واحد الزليفه كما كيبان لكم، كنخويها كلها في واحد الزليفه. كندير شوية الماء ماشي بزاف، وكندير زيت الزيتون على هذا الشكل. ناخذ واحد المعلقة وتنخلط. هذه هي المريقه فاش غادي يطيب غنروي بها الطاجين. هاد العطريه الا كنتي دايرة الدجاج كتزيدي الثومه محكوكه، الا كنتي دايرة غير اللحم ماشي مشكل، كتقدري تستغناي على الثومه ولا كديريها هكاك صاينه. انا كنفضل نديرها بالقشور ديالها الا كنت دايرة اللحم، والا كنت دايرة الدجاج كنشدها كندقها ولا كنحكها ونديرها هكا مع هاد التخليطه التتبيله. صافي هي واجدة عندي التتبيله مع هاد البطيطه مقطعه. دابا غنضيفو الخضر على الطاجين ونتبلوه ونديروه فوق العافية. كنستفوا البطيطه على هاد الشكل، كنتبلو، نحاولوا نتبلو شي شوية اللحيمه في الوسط بحال هكذا. كنعاودو نزيدو نكملو الصاف ديال الخضرة كلها، نديرو اللوبيا من الفوق. كنستفو هاد الخضيره هكا، كنزيدو الكورجيت في الجناب، كما كيبان لينا الطويجين كيجي خفيف وزوين، والمهم فيه هو انه يطيب على المهل، يعني حاولي توجديه بكري. ديريه فوق البوطه ولا فوق المجمر، خلاص. الا طاب فوق الفاخر كلام اخر بحال هكذا. كنديرو دوك les rondelles ديال المطيشه بحال هاد الشكل، ما كنكثروش، هي وحيده بركة. وديك القبيطه ديال قزبر ومعدنوس من بعد نديروها، تنديرو التخليطه ديالنا ولا التوابل اللي عندنا. نخلطو مزيان باش ما تبقاش. صافي، وكنخويو هكا التتبيله. على الطويجين، وما حنتو هو كيطيب والخضره كتشبع بهاد التتبيله هادي، وكذلك اللحيمه ديالنا. كنحطو هاد القبيطه ديال القزبر ومعدنوس بحال هكا كتطلق البنه. من بعد كندير واحد الفلفله حارة من الفوق. صافي، هاد الطويجين ديالنا واجد على حقه وطريقه، ساهل ما فيه حتى شي صعوبة، دغيا كيوجد معانا. كنديروه فوق البوطه، كنسدو عليه ونديروه فوق البوطه، كيطيب في هاد التتبيله اللي درنا وهاد المريقه اللي درنا، ما كنزيدوش الماء. كنرخفو عليه البوطه بزاف على المهل وكنخليوه يطيب واحد الساعة، ساعة وربع كيكون واجد. غادي نشوفوا النتيجة النهائية ان شاء الله، وغادي يعجبكم اكيد الطاجين. نتمنى تجربوه، نتمنىكم الى عجبكم الطاجين تشاركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنساوش واحد القليب ودعموني، دعموا القناة ديالكم، ومرحبا بكم عندي. الى اللقاء في طاجين اخر وفي وصفه اخرى باذن الله. مرحبا بكم وبسلامه عليكم، الصحة والراحة.